Je ne crois pas. Ah oui, voilà. Maintenant, ça enregistre. Oui. Il y a un enregistrement ici maintenant. Oui, c'est bon. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أحبائي الكرام، أصحاب يوتيوب بلا كتوب، السلام عليكم ورحمة الله. درس جديد باللغة الألمانية سنلقي عليكم إن شاء الله. واحد le petit site دابا لقيتو فيه كلمات مزيانين تقدروا تحفظوهم، الناس اللي كيمشيو لالمانيا ولا اللي كيكونوا هنا نيت وبغاو يهضروا بالالمانيه ولا شي حاجة يتعلموا. حنا كاع كنا كنتعلموا، ما تعيبوش علينا، راه حنا كنتعلموا كناخذوا فوائد. انا كندوز لكم هاد les vidéos هنا، راه كنقلت انايا، كنتعلمت انا، راني كنتعلم معاكم. Alors on va commencer إن شاء الله الرحمن الرحيم. C'est pas la peine de prolonger la vidéo pour rien du tout. On va essayer de vous lire la vidéo avant qu'elle se coupe. Alors, ich heiße, wie heißt du? Wie heißt du? ما اسمك؟ Wie heißt du؟ عقلوا عليها وكتبوها، خذوا شي ورقة وستيلو وكتبوا هادشي اللي كنقول لكم باش تعاودوا la vidéo مرة ولا جوج ولا ثلاثة ولا اللي بغيتو، باش تعلموا la prononciation، تكون la prononciation مزيانة en même temps الكتبة. Wie heißt du؟ ما اسمك؟ Wie heißt du؟ ما اسمك؟ انا كنعاودها دابا ثلاثة الخطرات باش تعقلوا عليها وتقيدوها عندكم. Alors, wie alt bist du؟ Wie alt bist du؟ كم عمرك؟ Wie alt bist du؟ Wie alt bist du؟ كم عمرك؟ كنقول لي انايا ich bin 25 Jahre alt، عندي عمري 25 سنة. Ich bin 25 Jahre alt، 25 Jahre alt، عمري 25 سنة. كنقول له عاوتاني woher kommst du؟ woher kommst du؟ من أين أنت؟ منين، من بلاصة نتايا، من أين أنت؟ كنجاوبو هنا، كنقول له هنا ich komme aus Syrien، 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 ich komme aus Syrien، حيت هذيك S كتقرا Z. Alors Syrien مع الا جات مع Y كتقرا Z، Z. Alors ich komme aus Syrien، انا من سوريا، انا من سوريا. Wo wohnen Sie؟ أين تسكن؟ Wo wohnen Sie؟ Wo wohnen Sie؟ أين تسكن؟ كنجاوبو هنا، كنقول له هنا ich wohne in Hamburg، ich wohne in Hamburg، أعيش في هامبورغ. Ich wohne in Hamburg. كنقول له عاوتاني was machst du beruflich؟ Was machst du beruflich؟ فين خدام؟ ما هي مهنتك؟ كنقول له ich bin Student، ich bin Student، أنا طالب. Ich bin Student، أنا طالب. أنا نعاودهم لكم دابا بالسرعة. دابا نتوما الا كنتو كتبتو هاد les mots هادو كتبوهم باش تعقلوا عليهم، ولا ما كنتوش كتعرفوا كيف تكتبوا les mots، راه غادي ندير واحد الطابلو هنايا نعلقو هنايا ونبدا نكتب لكم en même temps. انا راه طاح عليا هاد الفكرة باش نبقى نكتب لكم. الا بغيتو نكتب لكم قولوها لي في ال message باش نبقى نكتب لكم، باش توليو تعرفوا حتى الكتبة كيفاش كتكتب الكتبة وكيفاش كتقرا وكيفاش كتنطق وكيفاش كتسمع. يعني غنديروا طابلو نكتبوا فيه كيفاش كتكتب الكلمة، وغادي ننطق لكم انايا كيفاش كتنطق، كيفاش كدار لك prononciation، وكيفاش كتقرا. وهذيك الساعة راه تعلموا بزمنكم، اللي ما تعلمش راه راسو قاصح، غادي يتعلموا كلنا، راه حنا غادي نتعلموا. Alors غادي نعاود لكم la vidéo، غادي نعاود لكم le texte. Alors عندك نبداو من الاول، يعني غادي نقولهم بالزربه باش ما نتعطلوش في la vidéo. عندنا دابا 4 minutes 35 38، نكملو غير 5 minutes مزيانه. Alors wie heißt du؟ ما اسمك؟ Wie heißt du؟ ما اسمك؟ Ich heiße خليل، ich heiße تهامي، ich heiße خليل، ich heiße تهامي. أنا اسمي خليل، أو لا أنا اسمي تهامي، أنا اسمي تهامي. Ich heiße تامي. Ich heiße تامي. Ich heiße تامي. Ich bin, alors, wie alt bist du؟ Wie alt bist du؟ كم عمرك؟ Wie alt bist du؟ كنقول لك أنا ich bin 25 Jahre alt. 25 Jahre alt. Ich bin 25 Jahre alt. عمري 25 سنة. Woher kommst du؟ من أين أنت؟ Woher kommst du؟ من أين أنت؟ نقول لك أنا ich komme aus Syrien. Ich komme aus Syrien. أنا من سوريا. أنا كنسكن من سوريا. أنا كنسكن في سوريا. أنا من سوريا. Wo wohnen Sie؟ أين كتسكن؟ Ich wohne in Hamburg. فين كتسكن دابا؟ Ich wohne in Hamburg. أنا كنسكن دابا، كنسكن في هامبورغ. Alors كنقول لي عاوتاني was machst du beruflich؟ اش كدير في العمل ديالك؟ كيقول لي هو ich bin Student. انا باقي طالب، انا كنقرا. وهذا هو الفيديو اللي كنت بغيت نقول لكم. داك الفيديو راه صغير وقصير، ما طويلش بزاف. والمهم الفيديوهات ان شاء الله الماجين نبداو نعطيكم فيديوهات، كل مرة نعطيكم 10 د الكلمات، 5 د الكلمات، 6 د الكلمات، ونجيب لكم شي طابلو هنا نبدا نكتب لكم باش كيفاش كتكتب، غنعلقو هنا ونبدا نكتبو en même temps الكتبه، en même temps النطق، en même temps السمع. غنديرهم بثلاثه. كنت كندير غير النطق والكلمات كيفاش كتقال وكيفاش كتنطق، ولكن دابا حتى الكتبة نديرهم بثلاثة بهم باش نستافدوا جميع ان شاء الله الرحمن الرحيم. دمتم بالف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وديروا المشاركة ان شاء الله الرحمن الرحيم في la vidéo اللي عجبكم، واخا ما عجبكمش هذه غير قرايه دابا غادا تعجبكم. المهم ديروا مشاركة وديروا les likes ديالكم وديروا داك سميتو التعاليق ديالكم. اللي عنده شي تعليق يكتب ليا، واخا ما عجبوش الفيديو يكتب ليا، انا قابل كلشي. الله يعاونكم، شكرا لكم والى اللقاء.